ممكن بس تصلح العجله بس اللي ورا متاخر اوردر معلش. مالها يا اسطى فاهم؟ الجنزير وقع منه متاخر على اوردر صاحب الاوردر هيزعل. بس العجله دي عايزه كام؟ الو ايه يا باشا انت فين يا باشا؟ انا داخل على بس العجله بس الجنزير بتاعها وقع منه وصلحه بس معلش. جنزير وقرف انا جعان دلوقتي والاوردر اتاخر، انا اعمل ايه دلوقتي؟ اشتكيك ولا اعمل ايه دلوقتي؟ اسف والله يا فندم معلش. ايه القرف ده؟ هو انت فين يلا؟ ادينا اي حد جنبك كده. احنا في شارع جواد. الو ايه يا باشا انت مكانك فين؟ شارع تمام ماشي يا باشا انا جاي. ماشي يلا. هو انت اتاخرت ليه يلا؟ والله يا باشا اتاخرت معلش الاوردر والله. فين الاوردر بتاعك؟ قول يلا انجز انجز يلا. البيتزا جايه بارده ليه؟ غصب عنه والله. ليه البيتزا؟ كلها انت بقى كلها. فين عندك وحد الله؟ كلها. وحد ايه القرف ده؟ فين بس؟ فين؟ ايه يا عم بقى طالب منه الاوردر بقالي ساعه حاجه كده تترمى كده حرام. يا عم ما ينفعش اللي هو بيحصل ده يا عم. انت بتعامله كده ليه طيب؟ ايه القرف ده يا عم؟ طب انت بتعامله ليه كده؟ ايه اللي بعمله ليه كده يا عم؟ ايه؟ حرام. ما ينفعش يا عم واحد يتاخر على الاوردر يا عم. ازاي يعني؟ مش فاهم يخش ليه كده يا عم؟ يا عم يتاخر على الاوردر ليه؟ يتأخر يا عم ولا يولع؟ حول الله. يخش ليه كده يا اخي؟ بس ليه كده يا اخي؟ يا عم انا حر بفلوسي يا عم. ايه يا عم ولا خد يا عم غرفة داهية. غرفة ده خلاص بقى برنس بقى، روح بقى توكل على الله. انا بدل ما اضربه تضربني؟ توكل على الله بقى. يا عم محدش يعرف يمد ايده عليا يا عم. انت بتوكل على الله بقى، توكل على الله واسمع الكلام. اسمع الكلام ليه كده يا اخي؟ يا عم استنى يا عم بس انت بتوكل على الله بقى واسمع حرام عليك يا الكلام. اخي، حرام عليك ده عيل. استنى يا عم انا